الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه ربي اغفر لي وارحمني وتب علي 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 اللهم اغفر لي ولشيخي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اغفر لي ولشيخي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اغفر لي ولشيخي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اغفر لي ولشيخي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سمع الله لمن حمده. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الحمد لله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا أنت. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم الطف بأمة سيدنا محمد. اللهم اكشف الهم والغم والكرب والبلاء عن أمة سيدنا محمد. اللهم الطف بنا وبشامنا إنك أنت اللطيف الخبير. اللهم يا صريخ المكروبين ويا مجيب دعاء المضطرين.
المضطرين، فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض دين المدينين، وفك أسر المأسورين، وأحسن خلاص المسجونين. اللهم فك أسر المأسورين، وأحسن خلاص المسجونين. اللهم يا صريخ المكروبين، فرج هم المهمنين وكربهم، نفس كرب المؤمنين. اللهم يا غياث المستغيثين، اللهم يا صريخ المكروبين، اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين. اللهم واقض دين المدينين، وفك أسر المأسورين، وأحسن خلاص المسجونين. يا صريخ المكروبين، اللهم لا تردنا في هذه الليلة خائبين. اللهم إنا نسألك بجودك وإحسانك وفضلك وإنعامك، لا إله إلا أنت، اغفر لنا جميعا مغفرة عامة شاملة، وارحمنا رحمة واسعة. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وأصلح أحياءنا، وارحم أمواتنا. اللهم فرج همومنا، ونفس كروبنا. اللهم فرج عن الشام وأهل الشام. اللهم اكشف الهم والغم والكرب عن الشام وأهل الشام. يا غوثاه يا رباه يا أرحم الراحمين، اللهم لا تدع نفسا في هم إلا فرجته، ولا نفسا في كرب إلا نفسته. يا صريخ المكروبين، اللهم إن لنا إخوانا في سجونهم، اللهم فرج عنهم يا كريم، اللهم أخرجهم من سجونهم أبرياء معافين. اللهم ردهم إلينا كما رددت يوسف على يعقوب، يا من بيدك ملكوت كل شيء. اللهم يا رب أخرجهم من سجنهم، فك أسرهم يا أرحم الراحمين، وأحسن خلاصهم يا أكرم الأكرمين، يا من بيدك ملكوت كل شيء. اللهم رد أهل الشام إلى الشام، اللهم رد أهلينا وأقاربنا إلينا، اللهم الطف بنا وبأمة سيدنا محمد. يا حي ويا قيوم، يا حي ويا قيوم، كن لنا عونا ومعينا، وحافظا وناصرا وأمينا. اللهم احفظنا بعنايتك، واكلأنا برعايتك، وحفنا بعنايتك، يا أرحم الراحمين. اللهم وقفنا بين يديك كما أمرتنا، دعوناك كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا. يا حي ويا قيوم، يا حي ويا قيوم، اللهم قست قلوبنا وكثرت ذنوبنا، وحتى أثقلت كواهلنا، ليس لنا إله يغفر لنا الذنوب إلا أنت، ولا مولى يكشف الكرب إلا أنت. يا من بيدك ملكوت كل شيء، يا من بيدك ملكوت كل شيء، يا من إذا قلت للشيء كن فيكون، اكشف الهم والغم والكرب والبلاء عنا يا أرحم الراحمين. اللهم الطف بنا وبأمة سيدنا محمد، اللهم الطف بالشام وأهل الشام، اللهم الطف بالشام وأهل الشام، اللهم الطف بالشام وأهل الشام. يا حي ويا قيوم، نتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم، نبي الرحمة، يا سيدي يا رسول الله، إنا نتوجه بك إلى ربنا أن يفرج همومنا، وينفس كروبنا، ويقضي ديوننا، ويفك أسرانا، ويحسن خلاص مسجونينا. يا حي ويا قيوم،
يا حي ويا قيوم. اللهم كن لنا ولجميع إخواننا عونا ومعينا. اللهم لنا إخوانا في هذا العالم. اللهم من عرفنا وصاحبنا وأحبنا، اللهم فاغفر له ما قدم وما أخر وما أسر وما أعلم، ونور قلبه واشرح صدره ويسر أمره يا أرحم الراحمين. إن لنا إخوانا في لبنان، اللهم فرج عنهم ويسر أمورهم واقض حوائجهم وتقبل أعمالهم يا رب. ولنا إخوان في اللاذقية وإخوان في حلب، اللهم احفظهم بعنايتك، اللهم اكلاهم برعايتك، اللهم كن لهم عونا ومعينا وحافظا وناصرا وأمينا. اللهم اجلب لهم الخير أينما كان واصرف عنهم السوء حيثما كان. يا صريخ المكروبين، يا مجيب دعاء المضطرين، فيهم أحبابا ذاكرون لك وفيهم إخوان مقربون إليك. اللهم احفظهم بعنايتك، اللهم اكلاهم برعايتك. لا إله إلا أنت رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. اللهم نسألك بأسمائك الحسنى وكلماتك التامة واسمك الأعظم وجدك الأعلى أن تكشف الهم والغم عنا وعن أمة سيدنا محمد. يا صريخ المكروبين، يا مجيب دعاء المضطرين، نسألك اللهم باسمك العظيم الأعظم، لا تدع نفسا في كرب إلا فرجته، ولا تدع نفسا في هم إلا فرجته. لا إله إلا أنت يا أرحم الراحمين. اللهم إنك ألهمتنا الوقوف بين يديك فامتثلنا أمرك يا قيوم السماوات والأرض، وقفنا بين يديك بذلنا وسألناك بافتقارنا وطلبنا من جودك بانكسارنا. يا غوث المستغيثين، يا صريخ المكروبين، هذا حال الفقراء بين يديك، هذا حال المساكين بين يديك، مساكينك بين يديك، فقراءك بين يديك. يا أرحم الراحمين، ارحم فقرنا وارحم انكسارنا وارحم تذللنا يا غوث المستغيثين. اللهم اغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته وعافيته، ولا حاجة لي لك رضا إلا قضيتها يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا كاشف المهمات. اكشف همنا وهم المسلمين وغمهم وكربهم، فإنك ترى ما نزل بهم. اللهم تشتتت العائلات، اللهم ترملت النساء، اللهم تيتمت الأطفال. يا صريخ المكروبين، يا مجيب دعاء المضطرين، ارحم هذه الأطفال الصغار وارحم النساء الأرامل. اللهم ارحمهم جميعا برحمتك، يا من وسعت رحمتك السماوات والأرض، يا غريس يا غوث المستغيثين، يا صريخ المكروبين. مددنا إليك أكف الضاع، متوسلين إليك بسيدنا محمد صاحب الشفاعة، أن لا تردنا خائبين يا أرحم الراحمين. اللهم كن لنا ولإخواننا عونا ومعينا، حافظا وناصرا وأمينا. لا إله إلا أنت، آمنا بوحدانيتك، آمنا بعظمتك، أنت إلهنا لا إله إلا أنت.
يا ربي إن رددتنا عن بابك فإلى من نلجأ، وإن طردتنا من بابك فإلى من نلجأ. أنت مولانا لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمنا، اللهم تب علينا، اللهم اعف عنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم لين قلوبنا، اللهم لين قلوبنا القاسية، اللهم تجل عليها بعنايتك، اللهم لين قلوبنا، اللهم نور بصائرنا، اللهم اشرح صدورنا، اللهم اجمعنا مع عبادك الصالحين، اللهم وفقنا لمحبة أوليائك، اللهم واجمعنا بهم في الدنيا والآخرة يا كريم. اللهم إنا نسألك التوفيق والإخلاص ودوام النعم وحسن الختام. اللهم إنا نسألك التوفيق والإخلاص ودوام النعم وحسن الختام. أحسن اللهم خاتمتنا، أحسن اللهم عاقبتنا، اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم لقاك وأنت راض عنا. يا أرحم الراحمين تقبل صيامنا واغفر ذنوبنا وثبت إيماننا، وارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في هذا المجلس المبارك ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته. اللهم لا تدع فينا شقيا ولا مطرودا ولا محروما، اللهم لا تدع فينا شقيا ولا مطرودا ولا محروما يا أرحم الراحمين. انظر إلينا بعين حنانك، انظر إلينا بعين رحماتك، انظر إلينا بعين فضلك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إن لم أكن لك مخلصا ففي مجلسي هذا من هو مخلص لك؟ فاقبلنا بإخلاصه يا أرحم الراحمين. اللهم إن لم نكن لك طائعين فبأحبابنا من هو طائع لك؟ فاقبلنا بطاعته يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك بسر أوليائك وبجاه أنبيائك، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته. اللهم بارك لنا في أرزاقنا، ووسع علينا في ديارنا، واغفر لنا ذنوبنا، وارض عنا وعن أهلينا وأولادنا وبناتنا وأحبابنا ومن جالسنا. اللهم اغفر لنا ولإخواننا. اللهم إن لك عبادا وأحبابا لنا أنفقوا في سبيلك، اللهم عوض عليهم ما أنفقوا أضعاف ما أنفقوا يا أرحم الراحمين. بارك لهم في أرزاقهم، ووسع عليهم في ديارهم، واجمعنا بهم تحت لواء سيدنا محمد غير خزايا ولا ندامة يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لإخواننا في بيروت، واغفر لإخواننا في اللاذقية، واغفر لإخواننا في حلب، واغفر لإخواننا في الكويت. اللهم وفي جميع بلاد العالم من جالسنا فيك وجالسناه، وصاحبنا فيك وصاحبناه، وأحبنا فيك وأحببناه. اللهم اشرح صدورهم، اللهم يسر أمورهم، اللهم اقض حوائجهم، اللهم تقبل أعمالهم، اللهم اغفر ذنوبهم. اللهم اجمعنا وإياهم تحت لواء سيدنا محمد غير خزايا ولا ندامة يا أرحم الراحمين. ربنا إليك أنبنا وإليك أنبنا، إليك أنبنا فاغفر لنا ذنوبنا. اللهم يا حي ويا قيوم برحمتك نستغيث، اغفر لنا وارحمنا وتب علينا وعافنا واعف عنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
يا مقلب القلوب والأبصار، ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب والأبصار، ثبت قلوبنا وقلوب آبائنا وأبنائنا وبناتنا على دينك يا قيوم السماوات والأرض. يا أرحم الراحمين، اغفر لنا وارحمنا وتب علينا وعافنا واعف عنا واختم بالصالحات أعمالنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى وبحمده. يا الله يا حي الله، سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.